تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون. سبحان الله سبحان الله. لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. الله سبحان الله سبحان الله. والعاقبة للمتقين. سبحان الله سبحان الله. والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير سبحان الله سبحان الله سبحان الله. वाह कारी साहब वाह वाह कारी साहब سبحان الله. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. वाह कारी साहब वाह. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. سبحان الله سبحان الله. वाह कारी साहब वाह वाह कारी साहब वाह वाह. सुभान अल्लाह वाह कारी साहब. चुप करो यार, खामोशी अख्तियार करो. والعاقبة للمتقين. سبحان الله والعاقبة للمتقين. سبحان الله سبحان الله سبحان. من جاء بالحسنة فله خير منها
سبحان الله سبحان الله سبحان من جاء بالحسنة فله خير منها سبحان الله من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. سبحان الله سبحان الله वाह कारी साहब वाह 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 माशाअल्लाह वाह शान कुरान सुभान سبحان الله वाह कुरान वाह कुरान तेरी शान فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله قل ربي أعلم من جاء بالهدى. كمال سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله الكبير الله وجل الله عظيم سبحان الله إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله वाह वाह कारी साहब वाह بارك الله في سبحان عمرك الله. يا قاري بارك الله في عمرك يا قاري اللهم زد فزد سبحان الله حياك वाह الله कारी حياك साहब الله वाह كمال قاري صاحب كمال وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب. سبحان الله سبحان الله الله أكبر إلا رحمة من ربك سبحان الله
فلا تكونن ظهيرا للكافرين. سبحان الله سبحان الله الله الله. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن سبحان الله آيات الله. سبحان الله سبحان الله. واہ قاری صاحب واہ قاری صاحب مزہ نہیں عزك الله عزك سبحان الله اللہ. عزك الله. بے شک. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك. سبحان اللہ سبحان اللہ. ولا تكونن من المشركين. سبحان اللہ. واہ قاری صاحب واہ. ولا تدع مع الله إلها سبحان اللہ سبحان اللہ. لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. الرحمن علم القرآن. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ قاری صاحب واہ. سبحان علمه البيان. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان ماشاء اللہ. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. كل شيء هالك إلا وجهه. سبحان اللہ سبحان اللہ. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه
صدق الله العظيم.